جيلي يا جليل. جاي أقول لك كلام لازم أقوله. كلام اللي بينا خلص، مبقاش فيه بينا اللي نتكلم عليه ولا فيه. أنت بالنسبة لي امبارح مضتي ودفنتك وخدت عزاكي كمان. حقك تقول كده، حقك تقول أكتر كمان. كيف ما حجحم عيالي، عيالي اللي لو كنت اخترتك كان عساف انت جمني فيهم، كان حصرني عليهم انا وانت بقية عمرنا. وما تقوليش انك كنت هتحميهم، ابوك اتقتل وكان اقوى منك، وابوي اتقتل وكان اقوى مني، وابو عساف اتقتل وكان اقوى منه. فلما بيجي الموت محدش بيعرف يحمي حد. مش هقدر الاقي حد جاي يقول لي عساف قتل عيالك. انا لا خنتك ولا بعتك ولا كدبت عليك. انا قلت لك اني هختار سليم وحمزه، وده اللي انا عملته. اياك تفتكر ان عيشتك هينه او انك مش غالي. اللي تعشرك وما تحبكش يبقى طبعها البطر. بس هبقى بكدب عليك لو قلت لك اني بحبك او بحب نفسي قد عيالي. ومش انا بس، جليله لا، ده يوم خلقها ربنا جيت عشان اقول لك سامحني. سامحني اني صغرتك، سامحني اني وجعت لك قلبك، سامحني اني ما عرفتش اختارك. عايز الحاج، انا مصدق كل كلامك، مصدق كل كلمه قلتيها، كل كلمه طلعت من خشمك، عشان انت كمان مصدقه كل كلمه قلتيها، عشانك دي طلعت بصدق. وهو ده عيب طبع ابن ادم، ربنا خلقه ما بيدوس على روحه، ولو نفسه تعبت منه يوجد جوال يريحها ويحسسها انها مش غلط. انت خليتي نفسك تصدق ان دي الحقيقه عشان تهرب من اللوم. مش لوم الغير ليك، لا، لومك لنفسك يا جليله. خليتي نفسك تصدق انك اخترتي حساف الغريب خوف على عيالك. فتشي جوا قلبك، بدي يدك لاخره وفتشي زين. انت تعرف ان الحقيقه، لا، الحقيقه ان اخترتي اللي كفت وطبت في ميزان قلبك. انت ما اخترتيش عساف الغريب عشان عيالك، لا لا، انت اخترتي عساف الغريب عشان عساف الغريب. انت اخترتي عساف الغريب يوم ما اتكسرت منك المرايه. بس كبرتي وما قدرتيش تكملي في مكبرتك، قلبك هزمك، قدر عليكي خلاك تدوسي على كل حاجة، دوست على كل قريب وغالي، دوست على اللي حبك وصانك وشالك في عينه واتمنى لك الرضا. بس يلا معلش، مصيبة بنت عمي. نصيب.